اهلا وسهلا البنات، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. لقاكم هذا الفيديو في صحة جيدة، في احسن الاحوال باذن الله. مرحبا والف مرحبا، مرحبا بكم في قناة شريفه بنت الجواد. بالنسبة للبنات اللي بغات قراءة خاصة تواصل معايا على هذا الرقم اللي قدام الشاشة، يعني 06 25 37 76 51. تواصلوا معايا على الواتساب. اللي خصها اي عمل روحاني او اي حاجة تواصل معايا على هذا الرقم، ما يكون غير الخير ان شاء الله يا ربي. بالنسبة لهذا الفيديو غادي نديروه للبنت البيضاء ان شاء الله، نشوفوا الفعل ديال البنت البيضاء. تسليم لرجال الله، تسليم لرجال الله، تسليم لرجال الله. مسلمين وطالبين تسليم رجال الله. بسم الله توكلنا على الله والنبي رسول الله. بسم الله توكلنا على الله والنبي رسول الله. مسلمين وطالبين تسليم رجال الله والجواد الحاضرين معانا اللي فيهم النوبة يبيننا فالك وحسابك شنو طالع فيه بجاه الله والنبي رسول الله مولاي محمد الحبيب. باسم الله ولا اله الا محمد رسول الله. باسم الله ولا اله الا محمد رسول الله. مسلمين وطالبين تسليم رجال الله، مسلمين وطالبين تسليم رجال الله. بسم الله. قولي معايا: ها قلبك، ها تخمامك، ها باش ياتيك الله. ها قلبك، ها تخمامك، ها باش ياتيك الله. ها قلبك، ها تخمامك، ها باش ياتيك الله. رجال الله، على بركة الله. بسم الله. شوفي، قلبك ناكد وقلبك مغير ومقندشه على من الفرح، مقندشه وما عجبك حال ومريضه في صحتك وعندك مشاكل على بيت فراشك، وناكده ومغيره على بيت فراشك، وناكده ومغيره على راسك وعلى زهرك، ومنكم اللي ناكده ومغيره على وريقات، ومنكم اللي ناكده ومغيره على السيد معجون اللون. كنشوفك مغيرة وناكده وباكيه ومطيحه الدمعة. تخمامك على معجون اللون وعلى الرزق القليل والرزق اللي ما طيحاش فيه البركة. رزقك ما طيحاش فيه البركة، كتشدي الفلوس كيطيروا ما كتعرفيهم فين مشاو، البركة قليله، وحتى الفلوس ما بقاوش كيف كانوا، ولا الفلوس عندك قليله، ولا المدخول ديالك دابا انت ما كافيكش. كنشوف المدخول ديالك ما كافيكش ولا ما عندكش شي مدخول، يعني مغيرة وناكده على ود شي رزق. باقي ربي غادي ياتيك بزهر ان شاء الله يا ربي. وشكون هاد الحنطيه اللي طايحة في الطريق ديالك؟ شي حنطيه طايحة في الطريق ديالك، كنشوف الطاقة ديالها ما عجبتنيش، يعني الطاقة ديالها فيها العين وفيها الحسد. غادي ياتيك الله بجميع القش، قشك محزم ومرزم، وكنشوفك غادي تشدي شي طريق. واش عواله تسافري، ولا عواله تشدي شي طريق، ولا عواله تزوري عندك شي زيارة تكون عليك بالنفع وبالتيسير ان شاء الله يا ربي، ولا غادي تصيفطي شي زيارة شي طبق وان شاء الله غادي يكون عليك بالنفع وبالتيسير على صحتك وعلى امورك ان شاء الله كاملة. هاد الطريق ولا هاد الزيارة ولا هاد الشيء كيخليك ترددي، يعني كنشوف عندك الطاقة ديال التردد، كترددي كل ما بغيتي تمشي ولا تقضي شي غرض كتعاودي ترددي ولا كتعكزي تتولي تجلسي، يعني ما كتقضيش هاد الغرض. عندك شي مكالمة ان شاء الله اللي غادي ياتيك الله بها، غادي تسمعيها وغادي تفرحك، وشي رزيق اللي طايح على الطريق ديالك ان شاء الله، وشي امور اللي غادي تحققيها وطالعه لك لاله عيشه السودانية في الفال ديالك. بسم الله توكلنا على الله والنبي رسول الله. مسلمين وطالبين تسليم رجال الله، مسلمين وطالبين تسليم رجال الله والجواد الحاضرين معانا. كنشوف شي وريقات طايحين لك على العتبة، شي وريقات ديال الخير طايحين لك على العتبة ان شاء الله غادي تيسروا لك من بعد ما كانوا معكسين. عندك العكس على طريقك، تتعكس لك الامور، تتحط يدك في الحاجة ما كتكملش لك، كتعكس لك الامور. كاين واحد الحنطة على طريقك كيفكر لك وكيشوف لك، ونتمناو الخير ان شاء الله يا ربي. وزهر طايح لك ان شاء الله على الحاجة الثقيلة باقا غادي تدركيها، الحاجة الثقيلة باقا عندك في الطريق ان شاء الله يا ربي. وقشك محزم ومرزم، واش عواله تبدلي العتبة ولا عواله تزوري ولا تسافري. كنشوف نفسيتك هاد الساعة هادي محطمه شوية، نفسيتك ما عجبانيش، قانطه، باغا تغيري حالك واحوالك، باغا تحققي شي امور في حياتك وكتشوفيها معطلة ولا كتشوفيها معكسه. مازال ربي غادي ياتيك بالخير وبالتيسير ان شاء الله يا ربي على طريقك. ومقلقه مقلقة بزاف على سعدك وعلى ايامك. مسلمين وطالبين تسليم رجال الله، مقلقة على سعدك ومقلقه على ايامك، وربي مازال غادي يعطيك اللي فيها الخير ان شاء الله يا ربي. قلبك زوين ونيتك صافية، معدن ديالك صافي، باقي ربي غادي ياتيك بالخير ان شاء الله على طريقك. اش غادي نقول لك اختي؟ انت راكي عندك الشمته وعندك الغدر من الناس اللي قراب ليك. هاد السحر هذا اللي عندك من ناس قراب. البعض منكم يعني اللي عنده وقف الحال اللي انت عايشه دابا حاليا، يعني حالك واقف متوقف، الامور عندك ما كتيسرش، تتعكس لك بسبب واحد السيدة حنطيه طايحة في الحساب ديالك، هي اللي موقفه لك الفرح ديالك. وكاينه اللي هي صفرة كنشوفها زعره وقريبه من الدم، قلبك ثقيل وهازه ما هازين الجبال، وربي اللي عالم بالحال ديالك اختي. تخمامك كتخمي لواحد السيد اللي هو طويل وبيض، هاد السيد هذا كيخدم في شي حاجة ثقيلة، يعني عنده الكلمة، ولا كتفكري في شي هضره وكلام معاه، كتفكري في شي اتصال. هاد السيد راه بعيد ولا غادي يكون في شي مكان بعيد وداخل شي طرف ثالث ما بينك وبينه. تغيرتي انت وياه على الوقات، داز شي غيار بيناتكم، وانت حاليا كتسناي منه الهضرة وكتسناي منه شي مكالمة ومغيره عليه. اش غنقول لك؟ عليك العينين وغادي ياتيك الله بشي حاجة جديدة. صحتك قليله ومهمومه ومضيومه وتتفكري على طريق السفر، كتفكري في ترزام القش وطيح لك واحد الحنطي في طريقك. كاين اللي بينها وبينه مشاكل مع الحنطي وغيار، وكنشوف التفريق، وكنشوف هذا السيد مازال غادي يهضر معاك ومازال غادي يتواصل معاك ان شاء الله يا ربي. مازال هضره كثيرة ما بينك وبينه. كاينه منكم اللي عندها الحمل، يعني كنشوف الحمل ولا كنشوف شي شباب صغير ان شاء الله على الطريق، وتنشوفك غتكوني فرحانة ان شاء الله يا ربي. الله يسمعك خبر الخير. كتفكري بزاف في العتبة ديالكم، غيره وتتقندشي على العتبة، ما كرهتيش هاد البلاصة هادي ما تبقايش فيها، وعندك عكوسات على زيارة ولا على ولي صالح، كتنوي وكتعكزي ولا كتخرج لك شي حاجة من الجنب اللي كتعكزك ولا كتوقف لك الطريق ما كتمشيش. مديور لك التمريض ومديوره لك التقنديشه، ولكن واخا هكاك مازال غادي تفرحي على حاجة ثقيلة وعلى شي رزق ان شاء الله يا ربي جايبو الله ما بين يديك. صلي على النبي، صلي على الحبيب، اللهم صل عليك رسول الله، اللهم صل عليك رسول الله، اللهم صل عليك رسول الله. مسلمين وطالبين تسليمه رجال الله. حاليا كنشوف كتفكري، وصلتني الطاقة ديالك، حيره في امرك، والفرحه ديالك ما كطولش بزاف، كتضحكي شوية من بعد كتقلب لك الحالة. عندك السحر كيترش في العتبة، سحر مرشوش عندك في العتبة، وشي سحر قديم مازال كيتور عليك وكتزيري ومشموته ومغيره. مازال ربي غادي يجيبك الخير والتيسير ان شاء الله على طريقك. ما تنكديش وما تغيريش حتى حاجة ما تستاهل. قلبك ثقيل بسبب السحر، السحر اللي عندك صعيب وقاصح، غير ربي سبحانه وتعالى وواقفه ببركة الله وبركة رجال الله، وربي عالم بالحالة ديالك. وعندك تفريق مع واحد السيد اللي هو الزوج ديالك، كنظن ولا مطلقه، يعني كان في حياتك وحاجه خايبة طايحة ما بينك وبينه. ونتمناو الخير ان شاء الله. بخصوص المراة الكبيرة هي اللي كانت داخله ما بينك وبينه، غالبا غتكون الام ديالو ولا يعني مراة كبيرة اللي داخله ما بينك وبينه، حتى تم هذا الطلاق ولا غيتم هذا الطلاق، ولا انت حاليا دابا في مشاكل مع الزوج ديالك. وبركة الله معك وبركة جوادك واقفة معاك، ومسلمين وطالبين تسليمه رجال الله، الله يجعلهم يحوزوك وما يدوزوك. كنشوف شي ولي صالح معيط لك ان شاء الله يا ربي، عندك شي زيارة اللي غتكون عليك بالنفع، واقفين معاك رجال الله، مسلمين ليهم وطالبين تسليم رجال الله. كاينه هنا اللي عندها التريكه غتحمل ولا عندها شي تريكه، ربي غادي يخرج لها فيها الخير والتيسير يا ربي، الهداية، ويكونوا وهما السند ديالك ان شاء الله، هما وليداتك ان شاء الله بجهد الله تعالى، يكونوا هما السند ديالك في الحياة ان شاء الله. اللي عندها شي وليدات الله يحفظهم ليها، واللي ما عندهاش الله يسر ليها ويسخر ليها يا ربي، ويسخر لكم ربي في وليداتكم، ويعطيكم ربي كل ما تمنيتو في الحياة نتاعكم ان شاء الله يا ربي. حاليا كنشوفكم شطونه على شي طريق قصيرة، باغا تقضي شي غرض ولا شي مصلحة ولا توقفي على شي اوراق وكتخمي فيهم، عندك شوية فيهم العكس، ولكن من بعد غادي تيسر لك الامور ان شاء الله يا ربي. ممكن يطيح لك القبول مع مرا غادي تكون واقفة معاك على هاد الامور هادي، ولا على هاد الوريقات، ولا على الطريق القصيرة ان شاء الله بجهد الله تعالى. وكان هذا هو فالك بنت الجواد، ونتلاقاو في الجديد ان شاء الله يا ربي. ومرحبا بكم، والهلا يخطيكم عليا، والله يكبر بكم كيف ما كتكبروا بيا وتكبروا بالزاويه. الله يكبر بكم، والله يدير بحسابكم، والله يسخر لكم في حياتكم ان شاء الله يا ربي، ويعطيكم ربي كل ما تمنيتو في الحياة نتاعكم، ويجعل رجال الله الجواد يوقفوا معاكم فين ما حطيتو يديكم يا ربي. ومسلمين الله والرجال الله، ومرحبا والف مرحبا، ونتلاقاو في الجديد ان شاء الله يا ربي. مرحبا بكم البنات.